اهلا وسهلا بيكم في كورة معاكم مصطفى احمد من كورة. النهارده هتكلم على الصفقات بتاعه الاهلي الجديده. تمام. انا عارف طبعا النهارده مش ماتش تحليلي، فاحنا هنتكلم بس بصفه عامه على الصفقات، لان نعم لسه احنا عندنا فرصه لحد يوم 30 في الشهر الجاي، اللي هو الشهر اللي احنا فيه، اسف. ولكن انا بس حبيت ان انا اتكلم على الصفقات اللي اتعملت لغايه دلوقتي، وايه ممكن يكون تاثيرها في المباريات اللي جايه. تمام. اول حاجه انا هتكلم على يوسف ايمن، هو لاعب مركز قلب دفاع، بيلعب في الدحيل القطري. وجه من الدحيل القطري. طبعا احنا يعني سن طبعا كابتن يوسف ايمن 25 سنه، طول 188. هو لعيب طويل، بدنيا هو قوي. التايمينج بتاعه في القطع الكوره هو كويس. التايمينج بتاعه كويس، ممكن اصنفه بنسبة اللي هو 80% التايمينج بتاعه كويس. لعيب بيقدر ان هو في الالتحامات الهوائية يقدر ان هو يستخلص الكرة، عشان برضو طوله بيساعده في ده. سنه كمان صغير، لعيب عنده 25 سنة، فدي حاجة كويسة. بس اللاعب جاي إعارة مش جاي بيع. برضه حابب اتكلم على حاجة. يوسف ايمن في مشكلة زي محمد عبد المنعم بالظبط، ان هو ساعات بيحب يرقص في خط الدفاع. ودي برضو مشكلة كانت بتواجهنا مع كابتن محمد عبد المنعم، ودلوقتي برضو يوسف ايمن بيعمل نفس الموضوع، ان هو برضو بيحب يرقص في منطقة الدفاع. وده طبعا مش احسن حاجة، لان احنا كده ممكن احنا نتعرض ان لو الكرة اتقطعت ممكن تسبب هجمة خطيرة جدا على النادي الاهلي، وده ممكن يسبب مشكلة كبيرة. حابب اتكلم برضو على حاجة تانية، ان يوسف ايمن صانع لعب كويس. شايفه ان هو بيقدر ان هو يصنع لعب لزمايله، وعنده رؤية كويسة للملعب. كمان الباصات بتاعته اغلبها مظبوطة. اللعيب ما اقدرش انكر ان هو كويس مقارنة بالفيديوهات بتاعة المهارات بتاعته، مقارنة ببعض الفيديوهات اللي اتفرجت له عليها. ولكن برضه انا ما اقدرش اجزم ان هو هيجي يأدي بشكل كبير في النادي الاهلي، لان احنا برضه خلينا مقتنعين ان الدوري القطري مع احترامي ليه، ولكن هو مش قوي زي الدوري المصري وزي التحديات اللي بيقابلها الاهلي عامة في ماتشاته بشكل عام. فبرضه هي هتبقى رحلة جديدة ليوسف أيمن أكيد، هتضيف له حاجات. وفي نفس الوقت برضه هنشوف أداؤه في الماتش أو في الماتشات اللي جاية هتبقى عاملة ازاي. النهاردة هتكلم برضه على أشرف داري كمركز قلب دفاع، وده الأهلي اشتراه بشكل نهائي. دلوقتي انا بس اشرف داري، اول حاجه لعيب متميز جدا، كان بيلعب في الوداد قبل كده. والوداد المغربي بصراحه الدوري المغربي عامه دوري تقيل، يعني مش دوري بسيط او حاجه. فعاده المدافع لما بيكون متالق في الدوري المغربي ده بيكون شيء كويس جدا للاعب، لان كمان الدوري ده صعب وبيطلع منه فرق كتير بتكون ند في دوري ابطال افريقيا. اشرف داري لعيب طوله 188 سنتي، سنه 25 سنه. لعيب متميز، التايمينج بتاعه تحفة. تحفة بجد. هو بيقدر ان هو يقطع الكرة بشكل صح جدا، في الوقت المظبوط جدا. آه، اساسيات المدافع تقريبا كلها معاه. لعيب كويس، بيقدر انه يسجل برضو اهداف، لان هو كمان طوله بيساعده ان هو يقدر ان هو يدخل على الالتحامات الهوائية، ويقدر ان هو يستخلص الكرة. فبرضو بيعرف ان هو يسجل اهداف. بصراحة برضو كحصيلة أهدافه ما هياش كتيرة، بس هو مقارنة بإنه لعيب دفاع فطبيعي إن حصيلة الأهداف بتاعته مش هتبقى كبيرة. بس هو كالتحامات هوائية أو يعني كتايمنج ليه، بحيث إنه بيقطع الكورة، فهو التايمنج بتاعه ممتاز جدا، والالتحامات الهوائية هو متميز برضو فيها. بعد كده هتكلم على يحيى عطية الله. هتكلم على يحيى عطية الله، ده لعيب باك شمال، كان بيلعب في الوداد المغربي، وبعد كده راح نادي روسي. الأهلي بعد كده تعاقد معاه. يحيى عطية الله 29 سنة، طول 176. هو صراحة ما تأقلمش في النادي الروسي، لعب 10 ماتشات بس ما قدرش انه يتأقلم معاهم. فلما الأهلي عرض عليه اللاعب ما ترددش ان هو يجي، بس هو جاي على سبيل الإعارة. يحيى عطية الله أول حاجة باك شمال متميز جدا. هو بيقدر ان هو يشوط على الجون كويس. التايمينج بتاعه في الدفاع متميز جدا، هو مدافع قوي. بيقدر انه يسجل فاولات، وبيقدر انه يشوط على الجون بشكل كويس جدا. بس هو في مشكلة في يحيى عطية الله شوية، ان انا بشوف ان الاوفر بتاعه مش كتير من واقع الفيديوهات اللي اتفرجت عليه.
وهو بيبقى مظبوط، بس نظرا ان هو مفيش تكتلات جوه منطقة الجزاء. يعني انا ما بشوفش في الاوفر بتاعه مثلا كان فيه تكتلات جوه منطقة الجزاء فهي نزلت مثلا على دماغ المهاجم قوي، غير مثلا في مرة او مرتين في خلال فيديوهات المهارات بتاعته. فنظرا لطريقة لعب الاهلي وان انت اصلا بتقابل فرق بتبقى مقفل عليك دفاع، فمش عارف بصراحة هل الاوفر بتاعه هيبقى برضو مش مظبوط، ولا ممكن ان هو يكون متميز برضو في الاوفر ويقدر ان هو يوصل اوفرات كويسة للعيبة. برضو ده حاجة انا مش عارف، لان برضو ده فيديوهات مهارات، وانا بصراحة ما اقدرش احكم على اللاعب من فيديوهات مهارات، لان ممكن يكون كانت طبيعة اللعب كانت كده ان هو بيلعب قصاد فرق دفاعاتها مفتوحة، خصوصا ان هو كان بيلعب في الوداد المغربي. فبرضو الفرق المغاربة ليها ستايل لعب مختلف عننا، وكمان هم يعني الدوري بتاعهم قوي، فبيبقى دايما بيبقى فيه هجوم، وبيبقى دايما بتبقى فيه يعني ند في الماتش، وما بيتكتلوش دفاعيا كتير فقصاد بعض يعني. فبرضو انا لسه مش هقدر احكم على اللاعب غير لما اشوفه طبعا في الملعب، لكن انا شفت الفيديوهات المهارات بتاعته. هو لعيب بيشوط على الجون كويس جدا، لانه رجله مظبوطة على الجون وحتى من كذا فاول. وفي نفس الوقت لعيب دفاعيا قوي، ومهاريا كويس جدا برضو. فمش هحكم على الاوفر دلوقتي غير لما هتفرج بقى على ماتشات الاهلي وهبدا اشوف. بس انا عامه اللي شفته حبيت ان انا اتكلم عليه دلوقتي ان هو الاوفر بتاعه مش كتير، و... والاوفر بتاعه كان مظبوط نظرا ان ما كانش فيه تكتلات في منطقه الدفاع، فطبيعي جدا ان هو كان هيكون الاوفر بتاعه مظبوط. وكمان في حاجه برضو على يحيى عطية الله برضو عشان اديله حقه في لغايه الاخر، يعني هو لاعب بيدخل جوه منطقه الجزاء كتير، بتشوفه جوه منطقه الجزاء كتير. يعني هو لاعب هجوميا متميز جدا برضو، من ناحية ان هو بتلاقيه بيزيد جوه منطقة الجزاء وممكن يشوط عادي على الجون ويسجل الاهداف. فهو يعني ممكن اكون برضو لسه مش هقدر احكم على الاوفر زي ما اتكلمت، بس هو كلعيب من الواقع اللي انا شايفه هو لعيب متميز. بس الاوفر بتاعه مش كتير نظرا لفيديوهات مهارات، فانا برضو لسه اتفرج عليه بقى مع الاهلي وهشوف. وبرضو طبعا اكيد مارسيل كولر هيوظفه بشكل يناسب مهاراته. فبرضه احنا هنشوف ده في الاهلي، ونبدا ان احنا نشوف بقى الفتره اللي جايه يحيى عطية الله هيعمل ايه مع النادي الاهلي. هتكلم على الصفقه الرابعه للنادي الاهلي، وهي صفقه عمر الساعي من نادي الاسماعيلي، مركز 8 في خط النص. لعيب عنده 21 سنه، بصراحه لعيب متميز جدا، موهبه طالعه. لعيب بيقدر يصنع هجمات كويس، آه متميز جدا في الملعب. انا بشوفه حتى مهاريا برضو كويس، وخط الدفاع يعني لما بيرجع عشان يغطي برضو دفاعيا، فهو لعيب كويس متميز في كل الحاجات دي. وعمل موسم كويس جدا مع الاسماعيلي. وكمان برضو عمر الساعي لعيب يعني بيقدر يلعب في كذا مركز. لعيب متميز جدا في الهجوم، بيقدر ان هو يرقص، بيقدر انه يتحرك بالكرة كويس. عمل موسم كويس جدا مع الاسماعيلي. بس انا برضو حابب اتكلم على حاجه بقى بعد الاربع صفقات اللي احنا اتكلمنا عليهم. بعد ما قلت انا هتكلم على وجهه نظري في الصفقات، قلت هتكلم في النقطه دي. دلوقتي احنا جبنا كذا لاعب، بس احنا برضو عايزين نبص على اللعيبه اللي خرجت من النادي الاهلي في الفتره الاخيره. يعني مثلا لو احنا هنتكلم على قلب الدفاع، فاحنا خرج من عندنا محمد عبد المنعم، وخرج من عندنا محمود متولي، بس جبنا مكانهم يوسف ايمن، وجبنا مكانهم اشرف داري. فيقدروا يعوضوا، يقدروا يعوضوا. عندك لاعب طبعا زي الاصابه بتاعت علي معلول، وبعد كده الاصابه بتاعت كريم فؤاد، فطبعا باك الشمال عندك ما بقاش فيه غير كريم الدبيس، احمد نبيل كوكا. فدلوقتي احنا برضو تعاقدنا مع يحيى عطية الله بحيث ان هو يقدر انه يغطي المكان ده. هنيجي نتكلم عن نص الملعب. تمام، وهو نص الملعب دلوقتي بعد خروج اليو ديانج احنا تعاقدنا مع عمر الساعي. هو مش نفس يعني قوة اليو ديانج، بس هو لاعب يقدر ان هو يأدي المهام بتاعته بشكل كويس جدا. هاجي اتكلم على الخط الامامي. احنا خرج من عندنا كريستو، وخرج من عندنا احمد عبد القادر. في المقابل الاهلي متعاقدش مع اي حد في الخط الامامي ده خالص. مودست خرج طبعا، يعني هو كان قرار خروجه ده قرار صائب جدا، ما اقدرش انكره يعني، لان هو بصراحه كان بيضيع كور فعلا ما تضيعش. فهو خرج، بس دلوقتي برضو احنا ما جبناش مهاجم تاني مكانه.
فحاليا انت دلوقتي لو تبص على الخط الامامي عندك، فانت عندك مثلا حسين الشحات، بيرستاو، وطبعا محمد مجدي قفشه. ولو هنتكلم برضو على ان احنا عندنا طاهر محمد طاهر، فمع احترامي لكل اللعيبه دي، ورضا سليم طبعا. بس عامه الاهلي بيتصاب من عنده لعيبه كتير، وانت حاليا في خط الهجوم يمكن اهم لاعب عندك هو حسين الشحات. فحسين الشحات عندك لو اتصاب هتواجه مشكله كبيره جدا في المباريات اللي جايه. كمان برضو انت عندك في مركز المهاجم وسام ابو علي، هو اكتر المهاجمين اللي بيقدر ان هو يكون الفينش بتاعه كويس او فايق في اللحظه ديت، لان انت دلوقتي عندك وسام ابو علي وعندك كهربا. كهربا مؤخرا بقى بيضيع فرص كتير. طبعا كجمهور يعني ما عندناش الثقة الكبيرة طبعا في كهربا ان هو يقود هجوم النادي الاهلي خلال الفترة اللي جاية. انا طبعا عندي يعني طبعا من ضمن الحاجات اللي انا سمعتها من خلال الفيديوهات اللي بتابعها سواء سوشيال ميديا برضو زيكم، فعرفت ان كولر قعد مع كهربا بحيث ان هو يعني يحاول ان هو يأهله بدنيا بشكل كويس. ولكن برضو خلينا نكون واقعيين اكتر. تمام، الكهرباء قدامه وقت وشغل كتير شوية عشان يبدأ ان هو يرجع تاني زي ما كان زمان. فاحنا دلوقتي عندنا مشكلة بتواجهنا بان احنا ما عندناش لا لاعب نص ملعب مهاجم، ولا عندنا لاعب مهاجم بكواليتي متميز، خصوصا ان احنا لسه عندنا بطولة جاية. رغم ان انت كان عندك لعيبة تقدر ان انت تجيبها، انت ما امنتش المركز ده خالص، سبته زي ما هو وما جبتش اي لاعب عليهم اضافه. وانا فضلت مستني لغايه ما موسم الصفقات يقفل عشان اقدر ان انا اتكلم على كل لاعب. و... وكان منتشر اشاعات كتير، وفي زيكو كان هيجي وبعد كده زيكو ما جاش. فانا مش عارف انت دلوقتي هتعوض فعلا غياب اللعيبه اللي مشيت دي ازاي، خصوصا برضو ان انت عندك مهاجم وحيد وهو اسامه ابو علي. ما جبتش اي مهاجم تاني، وانت لو اسامه ابو علي اتصاب هتلعب بمين؟ فبرضو هنا مثلا احنا عندنا برضو البطولة اللي جاية هي بطولة الانتر كونتيننتال. فانت دلوقتي برضو الموضوع هيبقى سيء لو احنا فضلنا مكملين على الوضع ده من غير ما نقدر ان احنا نجيب صفقات تقدر ان هي تساعدنا في البطولة اللي جاية. وزي ما بتكلم كده ان نادي الزمالك قدر انه يدعم صفوفه وقدر انه يدعمه بشكل كويس، وطبعا تحية طبعا كبيرة ان هو قدر انه يعمل كده رغم ان هو خزنته يعني مش قوية دلوقتي. فاتمنى برضو ان الاهلي يقدر ان هو يعني يجيب على الاقل لاعبين في المركز الامامي دول يكونوا متميزين في الفترة اللي جاية. وكان معكم مصطفى احمد من كورة تيتش. اتمنى وجهة نظري انها تتقبلوها، وشكرا جدا ليكم.